مرحبا بكم في قناة العلوم والتربية. إذا اليوم سنستمر في تصحيح الفرض الثاني للدورة الثانية. إذا طبيعة الحال هاد التوزيع ديال الفروض فهو مختلف، لأن هاد السنة ديال مرتبطة بمجموعة ديال التغيرات، ولا من ناحية الفروض ولا من ناحية التوقيت الزمني، وكذلك شحال وصلنا في الدروس. وبالتالي فهاد هاد التقسيم اللي يمكن اعتماده في السنوات العادية. ربما هاد الجزء هذا فحنا كنا كندوزوه في الدورة الأولى في الفرد الثالث. إذا حنا غنستمروا دائما في التصحيح، وغادي انه حنا توقفنا في هذا الجزء في التمرين الثاني. إذا dans le but d'étudier les échanges gazeux chez les végétaux chlorophylliens et les facteurs qui influencent ces échanges, ainsi que le rôle des stomates, on propose les données suivantes. هنا بالنسبه للجزء الاول وبالنسبه لهذا الفرد عامه، الجزء الاول والجزء الثاني، فهو مرتبط بالدرسين الاول والثاني، شابيتر 1 شابيتر 2 دو لونيتي 2 اللي هو ابسوربسيون دو لو اي لي سيل مينيرو اي لي زيشانج غازو. فوالا. وجزء بسيط من الشابيتر 3 اللي فيه لا ناتور شيميك دي برودوي دو لا ماتيير اورغانيك برودويت بار لي فيجيتو كلوروفيليان. دونك في هذا غادي نستمروا حنا دابا في ليكزارسيس 2. دونك هاد ليكزارسيس 2 فيه اون بارتي كونسيرنون لي زيشانج غازو. دونك الهدف من دراسه هاد التبادلات الغازيه اليخضريه والعوامل المرتبطه بهاد التبادلات ودور لي ستومات اللي هي الثغور. غادي نقترحوا المعطيات التاليه. دونك لا فيغور ا دو دوكيمون 1. فوالا. دونك شنو كتبين ليا؟ ديما خاصني نقرا ما هو موجود على سور لاكس دي زوردوني اي سور لاكس دي زابسيس. عندي هنا لانتونسيتي ليمينوز اللي هي شده الاضاءه، اي عندي هنايا لي زور دو لا جورني يعني ساعات ديال النهار، بدينا تقريبا من 6 الصباح حتى 6 ديال العشيه. فوالا. هذا كونسيرن لا فيغور ا. اي كونسيرن لا فيغور بي représente les variations de volume de CO2 dans l'air entourant les feuilles d'une plante verte pendant 24 heures. إذا بالنسبة لا فيغور بي كتبين ليا الكمية ديال ثاني أكسيد الكربون المحيطة بأوراق النبتة خلال 24 ساعة. السؤال الأول. En exploitant les figures A et B, déterminer la relation entre l'intensité lumineuse et les échanges de CO2 entre les feuilles et le milieu extérieur en présence ولا en précisant les phénomènes mis en évidence. دونك الا لاحظنا هنايا عندي هنايا العلاقه. دونك كنبحثوا في هذا السؤال على العلاقه بين شده الاضاءه وبين كميه امتصاص ثاني اكسيد الكربون. والا لاحظنا هنايا عندي ارتفاع مستمر في شده الاضاءه يوازيه انخفاض في ثاني اكسيد الكربون المحيط بالنبته. اذا شنو غادي نديروا في الاجابه؟ دونك غادي نديروا دو بارتي. بارتي ديال الاناليز دي فيها التحليل، نديرو تحليل من بعد لي فينومين ميز اون ايفيدونس، هذوك الظواهر كذلك المرتبطه بهاد العلاقه بين هاد لي دو فينومين، فكذلك غنستخرجوها في لانتربريتاسيون. On remarque que l'intensité lumineuse augmente progressivement du matin au midi et commence à diminuer l'après-midi. إذا كنلاحظوا بأن شدة الإضاءة ترتفع تدريجيا من الصباح وكتوصل الماكسيموم في وسط النهار، ثم تنخفض بعد الظهيرة. Le volume de CO2 dans l'air entourant les feuilles diminue progressivement du matin à l'après-midi et après il commence à augmenter. فوالا. وكنلاحظوا ان العكس ما يحدث بالنسبه لثاني اكسيد الكربون، فهو ينخفض تدريجيا كيوصل لواحد نسبه جد منخفضه في الزوال، ثم يرتفع تدريجيا بعد الزوال. دونك شنو هي l'interprétation؟ Donc le taux de CO2 absorbé est inversement proportionnel à l'intensité lumineuse croissante. بمعنى أن ثاني أكسيد الكربون الممتص فهو متناسب عكسيا مع شدة الإضاءة المرتفعة. Le taux de CO2 absorbé augmente avec l'augmentation de l'intensité lumineuse. Voilà. أن نسبة ثاني أكسيد الكربون الممتصة ترتفع مع ارتفاع شدة الإضاءة. الآن غادي نمشيو نشوفوا لا فيغور 2. دونك دائما في الظواهر المرتبطه ب لوفرتور و فيرميتور دو ستومات، هنا غادي نبحثوا على الشروط المرتبطه بانفتاح وانغلاق
الثغور. هنا عندي ليكليراج، يعني عندي لا لوميير، من بعد عندي لوبسكوريتي، يعني انتقال من الضوء الى الظلام، ثم من الظلام الى الضوء خلال ساعات، يعني كل ساعه. وهنايا عندي دوغري دو فيرتور دو ستومات، يعني نسبه انفتاح الثغور بالنسبه المئويه. السؤال: décrire ces variations que peut-on déduire. دونك هنا هذا سؤال فيه جوج ديال شقين، شق مرتبط ب يعني الوصف، وشق مرتبط بالتحليل. دائما باش كنسهلوا يعني الاستنتاج خاصنا ضروري نمروا مرحله التحليل. دونك qu'est-ce qu'on peut dire? En présence de la lumière, le pourcentage de stomates ouverts est élevé, mais pendant l'obscurité, le pourcentage de stomates ouverts est très faible. Donc la lumière influence l'ouverture du stomate. إذن أن في الضوء كاين نسبة انفتاح الثغور كتكون مرتفعة، لكن مباشرة بعد الظلام نسبة انفتاح الثغور كتكون جد منخفضة. إذا ماذا سنستنتج؟ دونك لا lumière influence l'ouverture du stomate، أن الضوء يؤثر على انفتاح الثغور. نمشيو للجزء الموالي. دونك chez la même plante on suit la variation de la masse sèche des feuilles pendant 24 heures. Les résultats sont représentés dans le document 3. دونك هنايا عندي كميه الماده يعني البرودويت. دائما كنهضر على الماده العضويه هنا، يعني كيفاش كنحسبوها باغ لا ماتيير سيش، يعني بالماء، يعني الماده الجافه. يعني كناخذوا نبته مثلا وكنجفوها في لي تيوف اللي هي واحد الفرن يعني كيكون في المختبر، وكنعبروا وكنحسبوا الوزن ديالها. هذا الشيء كنقوموا بهذه العمليه يعني من مجموعه ديال النباتات يعني من الصباح حتى المساء. وكنلاحظوا عندي مثلا ارتفاع هذه النسبه ديال لا ماتيير سيش، يعني الماده الجافه، في وسط النهار، ثم انخفاضها تحت الصفر في يعني الظلام، يعني تحت يعني قبل 6 الصباح ومن بعد 6 العشيه. السؤال: En utilisant le document 3, déterminer la relation entre les variations de la masse sèche et les phénomènes mis en évidence de la question 1. هنا بطبيعة الحال غتخصنا نحددوا العلاقة بين تغير كمية المادة والظواهر اللي هضرنا عليها في السؤال الأول. دونك الجواب: à l'obscurité la masse sèche des feuilles est négative. هنا في هذا الجزء كتكون النسبة ديال المادة يعني سلبية. À la lumière, on remarque une augmentation de la masse sèche du feuille qui arrive à un taux maximal à midi. Donc كتوصل لواحد النسبة قصوية في وسط النهار. هنا الاستنتاج: donc l'augmentation de la matière sèche du feuille est proportionnelle à l'augmentation de l'intensité lumineuse et à l'absorption optimale du CO2. إذا الظواهر اللي درسناهم في السؤال الأول اللي هي يعني شدة الإضاءة وامتصاص ثنائي أكسيد الكربون. إذا هنا كل ما ارتفعت شدة الإضاءة كيتزاد معها كمية ثنائي أكسيد الكربون الممتص، وبالتالي كتكون نسبة المادة المنتجة، المادة العضوية، كتكون كذلك مهمة. نمشيو للجزء الموالي. En se basant sur le document 1 et 2 et vos connaissances, expliquez les variations de la matière sèche document 3. Voilà. Donc هنا اعتمادا على المعطيات ديال الدوكيمون الاول والثاني والمعلومات ديالك اكسبليكي. بمعنى ملي كنهضر على اكسبليكي يعني خاصني نفسر، يعني خاصني نجيب معطيات معلومات من الدرس. تغير كميه الماده في يعني document 3. Dans l'augmentation de la matière sèche des feuilles est due à la production de la matière organique. Donc هي طبيعة الحال تغير كمية المادة الجافة فهو ناتج على إنتاج المادة العضوية par les plantes، يعني من طرف النبتة. C'est le phénomène de la photosynthèse، هي ظاهرة التركيب الضوئي. Une opération qui s'effectue en présence de la lumière et pendant que les stomates sont ouverts pour absorber le CO2. إذا إلا ربطنا جميع دوك المعطيات اللي شفنا في دوكيمون 1 و 2، فهاد الظاهرة اللي كتطلب الضوء وكتطلب ثاني أكسيد الكربون وخص ضروري يكونوا لي ستومات اوفرت، هي ظاهرة التركيب الضوئي اللي هي لا فوتوسينثيز، اللي كشفنا أنها ضرورية لإنتاج المادة العضوية. إذا ازدياد حجم ولا كمية المادة الجافة فهو ناتج على إنتاج المادة العضوية. إذا غنمشيو الآن للتمرين الثالث. Donc, la quantité de CO2 absorbée par les plantes chlorophylliennes est précisée par
le diamètre de l'ostiole des stomates qui change selon plusieurs facteurs, tels que la luminosité. Dans le but de comprendre l'influence de la luminosité sur l'ouverture du stomate, on va se baser sur les études suivantes. إذا حنا كمية ثاني أكسيد الكربون الممتص من طرف النباتات الخضرية إذا فهي محددة عن طريق الوسع لو ديامتر والقطر ديال الفتحة اللي كاينة في الثغور، يعني اللي كتغير باعتماد مجموعة من العوامل، مثلا شدة الإضاءة. إذا الهدف لفهم هذه الظواهر المرتبطة بشدة الإضاءة وانفتاح الثغور غنعتمدوا على مجموعة ديال لي زيتود الدراسات التالية. دونك هنا لو سيونتيفيك ساير واحد العالم اللي هو ساير en 1926 a mesuré le niveau au niveau des feuilles d'une plante intitulée Rhinus patientia la pression osmotique des cellules stomatiques et des cellules voisines, et ce avant et après avoir mis ces feuilles-ci sous la lumière. Donc هنا إلا لاحظنا بأن هذا التمرين فهو فيه جوج ديال فهو مرتبط بين شابيتر 1 وشابيتر 2 في انفتاح وانغلاق الثغور وعلاقتها ب تبادلات ديال الماء والاملاح المعدنيه. دونك هنا لي ريزولطا بعد وقبل تعرض هذه النبته للاضاءه قام هذا العالم حساب الضغط التنفسي لهذوك الخلايا الستوماتيك. فوالا دونك لا بريسيون اوسموتيك دي سيلول ستوماتيك، هنا لا بريسيون اوسموتيك دي سيلول فوازين، هنا الخلايا التغريه وهنا الخلايا المجاوره للخلايا التغريه. دونك افون لا ليمينيزيتي، قبل ما يقوم بالاضاءه ديال الوسط، هنا حسب لقى 12 بار الضغط، وهنا 15. هنا تزاد من بعد ما قام بالاضاءه ارتفع ل 18، وهنايا تقريبا ما تغيرش بالنسبه للسيلول فوازين. السؤال الاول اناليزي سي ريزولتا، نقوم فقط بالتحليل. دونك غادي التحليل فهو يعتمد على الملاحظه. دونك غادي نقسموا هذه الملاحظه لجوج، avant la luminosité et après la luminosité. Donc avant éclairement du feuille, la pression osmotique du cellule stomatique est inférieure à la pression osmotique du cellule voisine. Tout simplement كنلاحظوا ان قبل الاضاءه ان الضغط التنفسي فهو اصغر من الخلايا المجاوره، والعكس طبيعة الحال من بعد الإضاءة فارتفعت نسبة الضغط التنفسي. Donc après éclairement, la pression osmotique du cellule stomatique est supérieure à la pression osmotique du cellule voisine. Tout simplement. نستمروا. هنا on a mesuré la concentration de proton K+, اللي هي potassium, dans le milieu intracellulaire de chacune des cellules stomatiques et des cellules voisines, avant et après éclairement du feuille. Le tableau du document 4 montre les résultats obtenus. هنا قمنا بقياس تركيز ديال البوتاسيوم داخل الخلايا التغذية والخلايا المجاورة دائما قبل وبعد الإضاءة. دونك الطابلو هذا ريزوم هاد لي ريزولطا. هنايا ام اي سي كيتسمى ميليو انتراسيلولير دي سيلول ستوماتيك، هنا ميليو انتراسيلولير دي سيلول فوازين. هنا في البدايه كانت الكونسونطراسيون تقريبا ديال كا بلس مماثله. هاد لي بلس كتعني 3 بلس كتعني تري ابوندون، جوج كتعني موين، واحد كتعني فيبل. هنا بالنسبه لهنايا سي افون ايكليرمون وهنا سي ابري ايكليرمون. دونك افون ايكليرمون كنلاحظوا بريسك لا كونسونطراسيون دو كا بلس اي ايغال بار au niveau ديال لي سيلول ستوماتيك ainsi que les cellules voisines. alors que là après éclairement كنلاحظوا بلي هنايا très abondant les protons K+, alors que là ils sont très faibles. Donc comment on peut déduire ou là comment on peut expliquer ça? هادشي غنشوفوا à la fin de cet exercice. au départ السؤال الاول comparer les résultats، غنقوم فقط بالمقارنه، حتى المقارنه فهي تعتمد على الوصف. Alors, on remarque avant éclairement que la concentration de protons K+ dans le milieu intracellulaire et des cellules stomatiques et dans les cellules voisines est moyenne. Cependant, après éclairement, la concentration de protons K+ dans les cellules stomatiques a augmenté, et diminué dans les cellules voisines. زاد في les cellules stomatiques ونقص لي في les cellules voisines. نمشي للسؤال الموالي. Comment peut-on expliquer l'augmentation de la pression osmotique des cellules
stomatique après leur éclairement. Bien sûr ارتفاع الضغط التنفسي فهو راجع إلى ازدياد les protons K+. هادشي اللي شفنا في الدرس ديال l'absorption de l'eau des sels minéraux. Donc l'augmentation de la pression osmotique des cellules stomatiques après leur éclairement est due à l'augmentation de protons K+ dans ces derniers par le passage des protons K+ des cellules voisines vers les cellules stomatiques. بطبيعة الحال أن يعني ارتفاع الضغط التنفسي للخلايا الثغرية فهو راجع إلى يعني لو باساج يعني مرور لي بروتون K+ من الخلايا المجاورة في اتجاه ديال الخلايا الثغرية. الآن الجزء ما قبل الأخير. الوغ هنا لو تريتمون دي سيلول ستوماتيك حنا بطبيعه الحال فحنا كنستمروا في دراسه الظاهره اللي متعلقه ب يعني العوامل المرتبطه بانفتاح وانغلاق الثغور وعلاقتها بطبيعه الحال بانتاج الماده العضويه. هنا غنستمروا. دونك لو تريتمون دي سيلول ستوماتيك باغ هرمون فيجيتال acide abscisique donne une répartition égale des protons K+ entre les cellules stomatiques et les cellules voisines même si on les met sous éclairement. إذا قمنا ب يعني إضافة واحد الهرمون اللي هو يقوم بتوقيف. دونك هذا معطيات شنو هي أن الدور ديال هذا الهرمون أبسيسيك فرين يعني يقوم بكبح لاكتيفيتي دي كلكو بروتين ترانسممبرانير يعني يقوم بتوقيف عمل بعض هاد يعني البروتينات أو القنوات الموجودة على مستوى الغشاء cytoplasmique. إذن que peut-on déduire concernant le transport de K+ sous éclairement. إذن بما أن ملي حطينا هاد لي سيلول تحت الإضاءة ورغم ذلك كان واحد لا كونسونطراسيون إيغال أونتر ميليو انترا إي إكسترا سيلولير ملي تعرضات لهاد الهرمون الفيجيتال اللي هو أسيد أبسيسيك شنو غادي نستنتجو شنو هو كيفاش يتم نقل هاد لو K+. إذن تو سامبلومون غنستنتجو بأن هاد لي بروتين ترانسممبراني هي المسؤولة عن نقل هاد لي بروتون K+. Voilà, tout simplement, qu'est-ce qu'on peut dire? On peut déduire des données précédentes que le transport de protons K+ éclairement se fait par l'intervention des protéines transmembranaires. هنا مطلوب مني فقط الاستنتاج. دونك شنو هو الاستنتاج؟ هو كان بحال تندير واحد الفكره عامه لداك المعطيات اللي معطيه ليا ما بقاش نزيد يعني فوا كندير كنقول دونك ولا باسكو ما كنبقاش في الاستنتاج كنولي كندخل في التفسير. وملي كنولي كنزيد شي حاجه اللي ما مطلوباش مني في السؤال فغالبا البروف تيعتبر السؤال غلط. هادشي راه ما يعتبرش لك نص ديال الجواب صحيح. علاش؟ لان الاجابه او ليكسبليكاسيون جايه في التتمه ديال ليكزارسيس. لو تريتمون دي سيلول ستوماتيك باغ سيانور اللي هو واحد السم poison qui empêche la synthèse de l'ATP au niveau des cellules donne aussi une répartition égale des ions K+ entre les cellules stomatiques et les cellules voisines même si on les met sous éclairement. Donc قمنا يعني خدينا لي سيلول وزدنا لهم هاد السيانور اللي هو عباره عن بوازون واحد السم وهو كيحبس ليا تركيب ATP اللي هي الجزيئه يعني المسؤوله عن الطاقه اللي يعني على مستوى الخليه. كنلاحظوا باللي عندي نفس المشكل اللي هو يعني ريبارتيسيون ايغال يعني واحد توزيع متساوي ديال K+ بين الخلايا المجاوره والخلايا ديال الستوماتيك. هنا كاين لافورماسيون كون بو تيري دو سي زيكسبيريونس. اذا هنا شنو هي المعلومه اللي ممكن نستخرجوا من هذه المعطيات ولا من هذه التجارب؟ الوغ شنو هي المعلومه؟ تو سامبلومون بحال غنديروا واحد الاستنتاج. لو ترونسبور دي بروتون K+ سو في باغ سو في اون بريزون دينيرجي. ان هاد الانتقال ولا نقل K+ فهو مرتبط بالطاقه. علاش؟ لان اين فوا زدنا السيانور توقف ليا انتاج ATP ولا الكونسونطراسيون دو K+ دون لي ميليو انترا اكسترا سيلولير بحال. اذا شنو غنستنتجوا؟ ان المسؤول عن يعني التوزيع الغير متساوي ديال K+ فهو واحد الجزيئه اللي هي جزيئه الطاقه. كيفاش كتخدم هاد جزيئه الطاقه؟ بيرمي لاكتيفيتي دي بروتين ترانسممبرانير. الدور ديال جزيئه الطاقه كتمنح الطاقه لدوك البروتينات الغشائيه المتواجده على مستوى الغشاء السيتوبلازمي. داكور. وهنا ملي كنبغيو نتذكروا شنو هي الجزيئات البروتينيه المتواجده على الغشاء السيتوبلازمي كتحتاج الطاقه فهي اكيد المسؤوله عن النقل النشيط لا سكون ابي لو ترونسبور اكتيف. اذا فحنا كنتحدثوا على لو ترونسبور اكتيف دونك هو المسؤول عن نقل K+. وبهذا نكون سالينا تصحيح هذا الفرض
ونتمنى لكم حظ موفق، ونشوفكم في الفيديو المقبل إن شاء الله.